اليوم بنسوي مشروم وبروكلي باستا مكرونة. نبدأ بالباستا، الكمية راجعة لكم، ونفورها وبعدين نشخلها. عندنا البروكلي بصل أبيض مقطع والمشروم مقطع، والباقي المقادير هني اللي هي صلصة الطماط، كريمة الطبخ، أوريغانو، خلطة دياي، زبدة، ملح وفلفل وزيت زيتون. نبدأ بزيت زيتون وزبدة، نضيف لهم البصل على التاوة، ونضيف صلصة الطماط، ونخلطهم. نحط البروكلي ونحط عليه ملح وفلفل، والحين نضيف خلطة الدياي. بدل من خلطة الدياي تقدرون تضيفون مكعب مال ماجي مال الدياي أو مال الخضرة على حسب ذوقكم أنتم، ونخلطهم. ونضيف شوية ماي لأنه نشف، ونكمل نخلط. نضيف المشروم، ونضيف شوية ماي بعد، وملح وفلفل، ونخليهم ونخلطهم إلين ما يتبخر شوية، مش مو بوايد. نضيف الأوريغانو وكريمة الطبخ ونخلطهم. نضيف شوي زيادة من خلطة الدياي. ونكون خلصنا، بس نضيف المكرونة عليه ونخلطه، وعندكم طبقكم جاهز. وهني وعافية.